والله يا جماعة الخير والرب شاهد علي، صار لي شهر أسبوع أو شهر وأسبوعين والكحة ذبحتني ذبح. ما أنام إلا أنا كح بطريقة ما تتخيلونها. كل شوية كح. جربت كل الأدوية، حطيت أكسجين ما فيني ربو، حطيت وايد أشياء ما فاد. سويت زنجبيل، شربت زعتر، كلت عسل كل يوم الصبح على الريق، ما فاد. أمس أول مرة أجرب هالشيء. شو هذا؟ هذا كركم. هالكركم اللي أنا كنت أعرف شو يوم يقول لي كركم، كنت أقول شو كركم كنا نسوي إذا كسرت يادينا ولا ريلي انكسرت أحطي كركم وملح ويومين وأمورها طيبة. لكن قالوا لي اشرب الكركم هذا. أمس أول يوم، من أمس لليوم أنا الكحة ما أعرفها. والله أتمنى هالفيديو يوصل لكل شخص يعاني من الكحة. جرب الكركم إخواني. هذه طريقة الكركم لعلاج البلاعيم، لعلاج الصدر، لعلاج الكحة، كل شيء يفيد. شوف كركم بهالطريقة لا تزيد، تحطيه هني. الملح بهالطريقة لا تزيد. عقب شو تسوي؟ تجيب ماي حار موغر، تكون موغر ماي حار وتصبه. حلو. عقب تمكس الملح والكركم وتشرب. أول شيء قبل الشرب تتغرغر. شو يعني تتغرغر؟ 3 مرات. شو تسوي؟ تحطي فيها غرغر. الغرغرة من كلمتها. تسوي بهالطريقة 3 مرات وتطلع برا. بعد 3 مرات تشربه 3 مرات، 3 يمغات. يمغة أولى، يمغة ثانية، ويمغة ثالثة. تستعمل هالكركم هذا تستعملونه على الريج. أول ما تقوم الصبح كركم وملح وماء ساخن وخلطهم. أول شيء تغرغر 3 مرات وبعدها اشربها 3 مرات. مو بلازم تشربها جلاس كامل. نفس العملية تسويها قبل لا تنام. كركم وملح وماء ساخن وخلطهم، تغرغر وعقب اشرب. تسألني شو يسوي؟ هذا يا أبوي دواء الأوليين. هذا يعقم البلاعيم، يعقم صدرك، يشيل الالتهابات اللي في بلاعيمك، يشيل الالتهابات اللي في صدرك.